السلام عليكم مشاهدينا الكرام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله، ونتمنى التوفيق والنجاح لوليداتنا جميعا ان شاء الله يا رب العالمين، وسمعنا عليهم اخبار خير بهذه الامتحانات وان شاء الله يا رب العالمين. المهم في هذه العطلة مشيت لمدينة البيضاء ان شاء الله بعد ما كملوا وليدات الامتحانات مشينا. المهم وحاولت ندير هذا ال vlog باش حتى نتوما تعرفوا على مدينة كازا الدار البيضاء المغربية وبعض المناظر ديالها ان شاء الله اللي فيها موجودة بها عفوا. وان شاء الله مشينا في المهم زرنا اماكن عده، وبعض هاد الاماكن اللي حاولت نوريها لكم في هذا ال vlog ما قدرتش نصور لكم كامل ان شاء الله باش تعرفوا على بعض الاماكن وتزوروها ان شاء الله حتى نتوما يا رب العالمين. وهذه هي. المهم مشينا اتجهنا المهم ال parc اللي موجود بالقرب محطة محمد الخامس، مشينا في ترامواي. المهم غادي تشوفوا كامل المراحل في هذا الفيديو ونتمنى يعجبكم وينال رضاكم، وان شاء الله ولا فيديوهات قادمة بحول الله. المهم غادي تتبعوا معايا جميع المراحل فين حوسنا وفين مشينا وفين فوجنا كما كتشوفوا. هذا هو مسجد الحسن الثاني في تاوندي. لا ماشي غلط. هو الحجر. وهذاك راه المسجد ليه قلت لكم راه كبير تبارك الله ما شاء الله. وهذه هنا la terrasse اللي كتصيبوها برا. المهم فين ما وريتكم la terrasse باش كتجيو داخل المسجد ما شاء الله كتشوفوا البحر زوينة بزاف، واحد المنظر هائل رائع. اصل موجودة بالخارج ديال المسجد ان شاء الله. مباشرة غادي نتجهوا للداخل ديال المسجد فين كيتوضا وباش نصليو ان شاء الله صلاة المغرب بحول الله. هذا هو المكان ديال الوضوء كما كتشوفوا اللي كيتوضاو النساء ما شاء الله، كبير واسع. كتشوفوا هذيك النافوره في الوسط. المهم كنحاول ما امكن نوريكم، نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا كي داير الداخل. ما شاء الله واسع بزاف بزاف. L'escalier roulant اللي ما يقدرش يطلع مع l'escalier العاديين كيطلع فيه باش يعني تسهل الامور عليكم باذن الله. زعما اللي مرض هكذا ولا كما كتشوفوا هندسة معمارية ما شاء الله، نقش الخشب والنقش على هذا على الجبس كما كتشوفوا ما شاء الله روعه. المهم هادي نمشيو باش نصلوا ان شاء الله، ومن بعد ما نصلوا ان شاء الله بحول الله ان شاء الله غادي تسمعوا الدعاء بعد صلاة المغرب بحول الله. فإنه لا يغفر الذنوب أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا رب العالمين. اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم من سبقنا وارحم بفضلك جميع. اللهم ارفع عنا، اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والامراض وموت الفجأة. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والامراض وموت الفجأة. اللهم احفظ بلدنا من الفتن وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظنا من الفيضانات ومن الزلازل والامراض يا رب العالمين. هنا المسجد فين كيصليو الرجال كما كتشوفوا واسع وكبير، ونظرا لانه كنا صلينا صلاة المغرب ولدي ما كانش ما باش نصوركم داخل، كنصوركم على برا كما كتشوفوا ما شاء الله كبير واسع. بعدها اتجهنا للشاطئ ديال سيدي رحال، عدة شواطئ تماريس وشواطئ أخرى. المهم هذا هما اللي تعرفت عليهم إن شاء الله. كما كتشوفوا جميل جدا وجو رائع وممتع، وعندهم les jeux فين كيلعبوا الأطفال يستمتعوا حتى الكبار، les jeux الكبار كاينين كما كتشوفوا. المهم هاد الجولة بسيطة إن شاء الله في هاد العطلة، surtout في هاد الصيف الحرارة إن شاء الله. دعم برافو، وقت ممتع مع وليداتكم إن شاء الله، العائلة كاملة. وإلى فيديو قادم بحول الله.